ايوا ها الحشوه وجدتها لكم خفا زربان باش نعمرو البطيبطات ولا الخبيزات بالطيحان وكفيته وبصيله، واليكم الطريقة ان شاء الله. خديت طويحنات صغار، انا كانوا عندي 5. تقدو ديروا حتى الطيحان الكبير تقسموه على جوج، نصو تتخدموه ونصو تحتفظوا به في المجمد. تشلوهم وتحيدوا لهم هذيك القشيره الرقيقة لان في الطياب تتجي قاصحة. ها هي تنوريها لكم، تتحيدوها وتحيدوا الشحيمات اللي دايرين به حتى تنقيوه. ها هو من بعد ما نقيناه وحيدنا له كاع دوك الجليدات والشحيمات وكلشي. دابا غادي نشحروه في واحد شوية ديال الزيت رومية وبلديه. درت الزيت تسخن، درت شوية زيت البلدية والروميه وهذا الطيحان. انا غطيت عليهم غير يتقلاو شي شوية ونقلبهم على الجهة الاخرى ونبدا نقطع بالمقص باش الا كان شي دم يخرج. ما تكونش مجهده، وناخذو بحال هكا. باش الا كان شي دم يخرج ويطيبو حتى من الداخل. دابا غادي نغطي عليهم نخليهم تيتقلاو شوية حتى وكان يطيبوا ويتحمروا. هانتوما شوفوا الطيحان طلق الدم ديالو والماء هو باقي تيطيب. شلطت البصيله، خديت جوج بصلات كبار شلطتهم رقاق وحطيت كفيته حتى هي غادي نديرها. تنقلبو بحال هكا باش يتحمر لنا. هانتوما ها هو تيتحمر، نعاود نغطي عليه، نعاود نغطي عليه، ها هو تيطيب. الطيحان صافي هو طاب، غادي نحيدو. راه تحمر وتقرمل ولا غزال بحال دخلنا للفران. هانتوما شوف كيحمر الطيحان. انا حيدتو، هانتوما هو تحمر بحال كانه في الفران. ان شاء الله بوطا هذيك الزويته غادي نزيد جوج بصلات كبار مشلضين رقيق وغادي نخليهم تيتشحروا. من غيدخلوهم التشحار غادي نزيد عليهم واحد 3 دريسات الثومه محكوكين اولا الثومه غبرة. نزيد شوية زيت البلدية، نزيد على هاد البصيله والنار مهيله غادي نديرها تتشحر. من نحسو بالبصله تشحرات غادي نزيدوها شوية ديال الثومه، هي الثومه غبرة، هي الثومه شي 3 دريسات محكوكين، ونبقاو نشحرو. من بعد ما تشحرات البصله والثومه غادي نزيدو الكفتة وغادي نحلوها اما فرشيطه ولا بمعلقه حتى تفرتت. انا حليتها ودابا غادي ندير لها العطريه، شوية الكمون هكا، شوية تحميره، ديري التحميره جبت من المغرب عطيها la couleur. مزيان. نديري لي شوية ديال القزبور يابس، شوية السودانية، شوية الابزار. بركة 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 من السودانية، شوية الابزار. زيد انت شوية ديال عطريه اللحم، هي شوية راس الموس. صافي مليحة. بركة بركة من اللحم. صافي دابا غادي نحركها. دابا الطيحان يا اما نقطعوه بالموس، نرقوه مزيان، نقدروا نزيدو حتى الكراده، اولا نقطعوه بالمقص هكا طريفات صغيورين، ونزيدو على الكفتة منين طيب. طريفات صغيورين باش ينسجموا مع الكفتة. الخبيز راه عجناه، خبيزات صغيورين ديروا بحال الساندويتش. الا بالكم شي طريف كبير رقوه رقيق. هانتوما نستمر حتى نكمل هكا الطحين كامل 5 طويحنات. هانتوما شوش كيمحمرين بحال كانكم دخلتهم الفران، جاو ولدات تقدروا تاكلوهم بحال هكا، اللذة والبنه. وبالنسبة للبصله والكفته تقدروا تزيدوا عليها شوية ديال الشحمه محكوكه شوية، ولا شوية ديال الكبده، ولا شوية الهبيله. انا هادشي ما موجودش عندي، اكتفيت بالكفته والطواحن والبصيله التويمه. حتى الصوص تقدري ديري، ولكن تقطعي تحمريه بوحدو بالزويته، ومنين تحمريه في الزيت تقطعي تا هو طريفات صغيورين هكا بالموس، وزيديه حتى هو تعطي لذة بحال داك الطحال اللي كنتي تاكلي دار السلطان معمر في الخبز بحال هذاك. واليوم باش غادي تعمري الطيحان وعند الكفوت كثيرة تديري بهذا الشكل ساندويتش. الزيتون ما نديروش الزيتون؟ لا الزيتون لا، غادي يحمر غير بحال هكا تيجي لذيذ وفن، مذاق هائل. ايوا حنا شفنا هاد ال recette في اليوتيوب وقلنا علاش ما نجربوهاش، وحتى حنا نتمتعوا بهذا المذاق ديال هذا الساندويتش، لان شكراتو السيدة اللي عطات هاد ال recette. دابا تشحرات لي الكفيته والبصيله، دابا غادي نزيدها طويحان. ها هو شفتوا ها هو تشحر. دابا غادي نزيدو شوية الربيع، من الاحسن نديرو طري، انا ما عنديش، درتو ال congélateur وغادي نحلو. العافية انا طفيتها وغادي نحلو الربيع. الحشوه ديالنا هي كملات ديال الساندويتش. دابا اش غادي نديرو، غادي نطيب الخبيز اللي عجنت ال pain complet باش نعمرو هاد الساندويتشات. الحشوه حنا خليناها تتبرد، وجدنا بطاطا فريت في air fryer، وجدنا شليضه ديال المطيشه والخس والبصله والخيار، ودابا نعمرو الساندويتشات.